اجي تشوف شنو طيبنا اليوم في الغابه. غادي نشارك معكم واحد الساندويتش مشهور في امريكا ولكن بطريقتي الخاصه وسط الطبيعه، سميتو فيلي تشيز ستيك. باش نوجدوا فيلي تشيز ستيك في الغابه خاصنا مكونات بسيطه ولكن قويه في النكهه. شوف معايا، هنا عندنا اللحم ديال البقر مقطع رقيق بحال ديال الكباب، وهنا البصله مصلده غادي تعطي الحلاوه ملي تتشحر، وهذه الفلفله خضراء وطريه غادي تزيد اللون والنكهه، وشويه زبده وثوم وملح وبزار باش نكملوا الطابع الامريكي بنكهه غابويه. وما نساوش الخبز، باغي مقرمش من برا وطري من الداخل. الجبن ضروري غادي يذوب ويعطي داك الملمس الكريمي اللي كيدوخ. دابا غادي نبداو في المرحله اللي كتشهي، اللحم وريحته. ودابا وصلنا للمرحله الثانيه، البصله والفلفله هما اللي كيعطيو الروح ديال الساندويتش. دابا جا الوقت باش نزادوا الجبن، راه هذه هي اللحظه اللي كدير الفرق. شوف معايا، نحطوا شرائح الجبن فوق الخليط، ودابا غادي نوجد الخبز باغي طري من الداخل ومقرمش من برا. نفتحوه بشويه وندهنوه بشويه زبده ونسطحوه على النار باش يتحمر. دابا وصلنا للحظه المنتظره، نجيب الخبز ديالنا ونحط فيه داك الخليط السخون، فيه اللحم، البصله، الفلفله والجبن المذوب. واعر صراحه. الا عجباتك هاد الوصفه خوي لايك، دير سبسكرايب وبارطاجي مع صحابك باش نزيدو نطيبو في الغابه.